Salam les amis, مرحبا بكم في la vidéo جديدة اللي غنكملوا فيها الموديول ديال المانجمنت chapitre 3 les structures de l'entreprise. Alors la structure de l'entreprise كنعني بها l'architecture ديال ديك l'entreprise, البنية ديالها, الهيكلة ديالها, كيفاش مصممين هذيك l'entreprise. اوكي alors من اش كتكون ليا هاد الهيكلة, هاد البنية كتكون ليا la structure من 3 éléments اللي هما لي زورغان يعني الاعضاء اللي كيكونوا ليا هاد لا ستراكتور اي ابري ما بين هاد لي زورغان كاينين دي ريلاسيون كيربطوا ما بيناتهم اوكي اونفان دو كونت هاد لي زورغان والعلاقات اللي بيناتهم كيكونوا ليا ما يسمى بان اورغانيغرام نبداو بوحده ونمشيو نشوفوا لي زورغان الوغ لي زورغان عندنا 3 تيب عندنا ليتا ماجور الفونكسيونيل اوبيراسيونيل ليتا ماجور هما فين كيتخادو القرارات الاولى القرارات الاستراتيجيه علاش غادي تمشي هذيك لونتربريز اوكي الفونكسيونيل هما اللي كياخدوا ليا القرارات اللي هما متخصصين في كل مجال في ديك لونتربريز يعني ديال البرودكسيون بوحدو ديال الانفورماتيك بوحدها اكسيتيرا الاوبيراسيونيل هما اللي كيتموا ليا بالقرارات التنفيذيه اللي كينفذوا هذاك الشيء اللي جاي من الفونكسيون اللي جاي من الايتا ماجور دابا غادي نشوفوا شنو كيربط ليا ما بين هاد لي زورغان كي سون لي ريلاسيون اللي كيلي لي زورغان كاينين 3 كاين ان لين اللي هو هيرارشيك يعني تراتبيه فاش كنقول هيرارشيك كنعني شي حاجه اللي فيها التراتبيه من الفوق لتحت الوغ هنا كيكون عندي ريلاسيون شيف سيبوردوني الريلاسيون ما بين الشيف والامبلويي ديالو كتكون اون ريلاسيون اللي هي فيرتيكال ديسوندو دو هو اون با عندي ان لين اللي هو فونكسيونيل هذه كتكون لي ريلاسيون ما بين لي سبيسياليزي اوكي كتكون ليا لي ريلاسيون ما بين المتخصصين مثلا دابا عندنا لو ديريكتور جينيرال ابري لو ديريكتور جينيرال تحت منه كاين مثلا الريسبونسابل مثلا على لا برودكسيون ريسبونسابل لانفورماتيك ريسبونسابل كونطابيليتي اكسيتيرا الوغ ما بين هاد لي 3 ريسبونسابل كاينه اون ريلاسيون اللي هي هوريزونتال ما عندناش اون هيرارشي ابري عندنا ان لين دو كونساي اللي كتكون هاد لا ريلاسيون ما هوريزونتال ما فيرتيكال بحال مثلا شي فورماتور ولا شي جاي يدوز لا فورماسيون ولا شي حاجه جايه لونتربريز بالنسبه لهادوك لي زون ابري غادي نشوفوا لورغانيغرام لورغانيغرام تو سامبلومون هو لي زورغان زائد هادوك لي ليان ديالهم سي اون ريبريزونطاسيون غرافيك ديال البنيه ديال لونتربريز ديالنا اللي كتجمع ليا ما بين الاعضاء والعلاقات اللي بيناتهم الوغ دابا راه عندنا بليزيور تيب دو ستراكتور دابا غنمشيو نشوفوا هاد لي تيب دو ستراكتور الوغ اول ستراكتور عندنا هي واحد لا ستراكتور هيرارشيك تراتبيه هاد لا ستراكتور سي اون اورغانيزاسيون اللي كتكون ميليتير علاش حيت كيكون فيها تراتبيه كتكون دو هو اون با كتكون فيرتيكال اوكي يعني وعندنا شاك امبلويي ان سول شيف عندنا فيها لونيسيتي دو كوموندمون يعني واحد اللي كيدير لو كوموندمون وعندنا اون كومونيكاسيون اللي هي فيرتيكال كيف ما قلت من الفوق لتحت الوغ سو بو بروندر بوكو دو طون انني باش نكومونيكي مع الشيف ديالي وانا مثلا ان امبلويي اللي تحت من لي ريسبونسابل تحت من لي فونكسيونير et tout ça donc ça peut prendre beaucoup de temps ça peut prendre aussi beaucoup d'argent alors c'est une structure اللي هي un peu plus rigide يعني صلبة ما سهلاش انها تنفذ اوكي فوالا لا ستراكتور ديالها كيفاش دايره كتكون عندنا اون ديريكسيون جينيرال فوق لي ديريكسيون اللي تحت منها مثلا ماركتينغ برودكسيون اكسيتيرا لي زاتوليي لي سيرفيس اكسيتيرا chaque employé a un seul chef عندنا دو هو vers le bas et cela peut prendre beaucoup de temps كيف ما قلنا c'est une structure اللي هي rigide. La deuxième structure, c'est une structure qui est fonctionnelle. La structure fonctionnelle, la structure hiérarchique, c'est un peu plus rigide. قالوا غنديروا واحد la structure fonctionnelle اللي كل واحد اللي كيعرف يدير شي حاجه غيديرها كل سبيسياليزاسيون غادي يكون عندها واحد اللي كيعرف يدير هذيك لا سبيسياليزاسيون غيكون مشرف عليها اوكي وهنا كيكون عندي شاك امبلويي عنده بليزيور شيف الوغ هنا كيف ما قلنا شاك كومبيتونس اوتوريتي
عندنا ولكن عندنا un conflit d'autorité entre les différents chefs. C'est un inconvénient. Alors, c'est une structure qui est difficile. Voilà la structure fonctionnelle. Voilà. هنا il y a le service de production مثلا. Voilà, ideal planning. Suivi les contrôles. Les entretiens. Voilà. مثلا هنا عندنا واحد l'employé. Deuxième employé. Alors, هنا كتكون par des spécialisations, par des domaines. Mais c'est une structure liée difficile. La troisième structure, قلنا اش غنديرو غنجمعو هاد les deux structures précédentes, la structure hiérarchique et la structure fonctionnelle باش يعطيني une structure hiérarchique fonctionnelle. Donc هاد par la logique غتكون جامعة ليا جوج، يعني غتكون واحد الهيرارشي، غتكون عندي واحد الترتبية، غيكون عندي ديريكسيون، غيكون عندي اللي تحت منو لي ديريكسيون برودكسيون ماركتينغ دانفورماسيون اكسيتيرا، ولكن او ميم طون غتكون عندي فونكسيونيل، الوغ غيكون عندي بار سبيسياليزاسيون بار لي دومين. الوغ هنا adjoindre au chef hiérarchique que les conseillers sont eux spécialisés dans les domaines précis. يعني جمعت لي ما بيناتهم بجوج. Pardon. Alors, غتكون عندي une structure où l'influence de fonctionnement est négligeable. بحال قلتي غادي يبقاو مركزين ليا غير على الهيرارشيك. الفونكسيونمون هنا غادي يكون نيجليجابل، غيكون مهمل، وحتى لي كونساي ديالو ما غاديش يكونوا كيتاخدوا en considération بعين الاعتبار. Voilà la structure hiérarchique fonctionnelle. هيا عندنا la direction générale، وهنا عندنا une structure هنايا hiérarchique. Voilà. هيا direction service، وعندنا هنايا structure fonctionnelle اللي كتكون par spécialisation par domaine. Stave and line. Stave كتعني la spécialisation و line hiérarchique. La structure divisionnelle. La structure divisionnelle كتنطبق على هادوك لي زونتربريز اللي كيكونوا ديفيرسيفيي يعني كيبرودوي وكينتجوا ليا واحد لي بيان لي برودوي اللي هما مختلفين، اوكي ماشي ديفيرون، ديفيرسيفيي يعني هادوك لي برودوي ما كاينش علاقه بيناتهم. بحال مثلا الا قلنا لونتربريز نيسلي كتنتج لي بيمون، كتنتج الحليب، كتنتج بزاف ديال الحاجات، الماء اكسيتيرا. اوكي دونك هنا كتكون واحد لا ديفيكولتي دو كومونيكاسيون اونت لي ديفيرون سوسيتي، علاش؟ حيت كيكون واحد لا ديفيزيون. مثلا هنا هادي كاينه في واحد البلاد، هادي كاينه في واحد البلاد، ولا هادي كاينه في مدينه، هادي كاينه في مدينه، الوغ كتكون عندي واحد لا ديفيكولتي ديال لا كومونيكاسيون. فوالا الديريكسيون جينيرال هي ديفيزيون. مثلا هاد لا ديفيزيون كتقدر تكون بلا زون، تقدر تكون بليزيور شوز، بحال مثلا هنا عندنا الماروك، الفرنسا، لي تايوني اكسيتيرا. La dernière structure هي la structure matricielle. Alors la structure matricielle كيكون chaque subordonné عنده واحد les deux supérieurs فوق منه، كيكونوا عنده deux اللي هما ولكن كيكون واحد الكونفلي دوريتي ما بين هاد لي شيف. فوالا هنايا chaque subordonné عنده deux chefs. فوالا هنايا عنده الاول اللي كيكون لا ديريكسيون جينيرال، هو داك المدير ديال لونتربريز دائما المدير ديالها، وكيكون واحد المدير اللي هو مشرف على هذاك المشروع، على هذاك البروجي. الوغ فوالا هادو هما لي ستراكتور اللي عندنا. دونك في الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نشوفوا الشابيتر اللي تابعها، شابيتر 5 اللي غيكونوا فيها لي فونكسيون دو لا ستراكتور. ميرسي.